اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. نرحب بكل مشتركاتي الوفيات ومتتبعاتي الغاليات اللي انضموا للقناة. ان شاء الله المحتوى هذا يكون عجبكم. اما بالنسبة لاول مرة شافوا القناة، نقول لهم ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس باه يلحقكم كل جديد. هذا الفيديو البنات جيتكم فيه بهذا القماش. شوفوا البنات، قماش كتان بارد تاع صيف ما شاء الله. نروحو نفصلوا روبا تاع لاستيك. كاين بزاف قالوا لي على روبا تاع لاستيك. البنات، نديرها لكم كبيرة، داني دايرتها déjà، نديرها لكم كبيرة وبعد نعاود لها تاع بنت صغيرة 8 سنين، 10 سنين. كاين بزاف قالوا لي ديريها لنا. عندي البنات 2 مترات قماش، ندير العرض تاعو هذا، ما نديش الطول، ما نديرلوش، ما نديش الطول تاعو، كندير العرض تاعو. البنات شوفوا، هذه الجهة المغلوقه جهة تاع اليمنى، والجهة المفتوحة جهة تاع اليسرى. البنات، واني دايرته على 4 بعد ما راه كان على 2، راني درت القماش تاعي على 4. البنات، القماش فيه 2 مترات، القماش فيه 2 مترات، نحيت منه 30 سنتيمتر. البنات، نحيت منه 30 سنتيمتر باه نديروه في اليدين، قعد لي متر و70. ديت متر و30 طول. انتي كل وحده كيفاش الطول تاعها. انا ديت، زبونه طلبت متر و30 طول. هنايا البنات العرض تاع القماش نديروها شوية grande taille. العرض تاع القماش تلبس حتى 3 XL البنات. العرض تاع القماش تاعي 40 على 4 البنات، عريضة. نروح من الجهة المغلوقة البنات، شوفوا، نروح ندي 28، 30 البنات، parce que راح نديرها تاع لاستيك عريضة. ندي 30 سنتيمتر، ندي 30 سنتيمتر البنات. بعد ما سويت القماش 30 سنتيمتر، ونروح ندير حردة الابيط تاعي هنا، parce que تاع لاستيك الروبا البنات. ندير حردة الابيط البنات، نهبط حردة الابيط، قلنا نديروها عريضة البنات. نهبط ب27 سنتيمتر، وهنا دخلت ب16 سنتيمتر البنات. هنا دخلت باش ندير حردة الابيط تاعي. نقوس شوفوا، نقوس البنات. هنا راني درت حردة الابيط. نروحوا لدوران الرقبة البنات. على بالكم بلي تاع لاستيك، تاع لاستيك نهبط شوية، ما خليهاش هكا، نهبط شوية هنايا، نهبط ب10 سنتيمتر. شوفوا، نهبط ب10 سنتيمتر البنات هنا، ونروح ندير الخط تاعي هكا. شوفوا، نروح نقطع البنات. هنايا دوران الرقبة باش كي نديرو لاستيك تجي هابطة مش طالعه البنات. نروح نفصل حردة الابيط نتاعي. نفتح القماش تاعي هنايا البنات. شوفوا، شوفوا البنات، ندير اليدين تاعي هنايا، نحكم القماش اللي قلت لكم نحيته 30 سنتيمتر اللي نحيتها البنات. هاي وراهي البنات. نطوي القماش على 2 ثم على 4. نفتح منا نروح ندير الاكمام نتاعي. هاي البنات الطول تاع الاكمام، تحبوا ديروا لهم لاستيك تحبوا ما ديروا لهمش، انتي واش حبيتي. انا ما نديرهمش طوال بزاف. ناخذ هذو الاكمام تاعي البنات، الطول ندي 23، ما نديرهمش كبار بزاف البنات، 23 بالخياطه، 23 البنات. والعرض ندي 20 البنات. هنا القماش تاعي نديه، شوفوا شوفوا هنايا البنات. شوفوا كيفاه نحط اليدين تاعي هنا البنات من الجهة تاع المفتوحة. شوفوا وين نديرهم، نديرهم في حفظه الابط. نحط القماش تاعي هكا البنات ونفصل اليدين تاعي. شوفوا شوفوا البنات، راح ندير خط هنايا. نقطع، نخلي 1 سنتيمتر تاع خياطة البنات. هذو يروحوا هنا البنات، يروحوا في حفظة الابط باش ندير الكمام تاوعي. شوفوا ها ها هم البنات. نروحوا لماكينه الخياطة البنات ونخيطوها مع بعض. انا ما نديرلهاش لاستيك، تحبوا ديروا لها لاستيك ديروا لها لاستيك، تجي هكا. شوفوا الاكمام البنات، الاكمام دائما تاع لاستيك. خلينا منا لهنايا البنات، خلينا منا لهنايا 20 سنتيمتر على 2، 20 سنتيمتر على 2 البنات. شوفوا لصق الربه تاعي خليت لها هنايا، شوفوا خليت هذه المسافة. لصق الربه تاعي من هذه تقعد هنايا، تقعد هكا باش كي ندير لاستيك تروح مع دوران الرقبة. وهنايا درنا الربه تاعنا تلصق حتى لهنا البنات. شوفوا ها نروحو نخيطو باش تزيدو تفهموا اكثر. نبدا نخيط الربه تاعي البنات كيما قلت لكم، تحبس هنايا منا les manches، منا نخيط حفظه الابط. هاي حفظه المسافة تاع حفظه الابط اللي خليتها، نبداها منا خيط، نبدا باليدين البنات. شوفوا نبدا منا هذه المسافة تروح مع دوران الرقبة باش نديروا لها لاستيك. نبداو نخيطوا الاكمام نتاعنا لصقوهم في حفظه الابط. شوفوا البنات، بعد ما درت لها لاستيك البنات، شوفوا ها هو لاستيك نتاعي، درتو الجبة تاعي، وزعوا كامل الكشكشه في هذاك لاستيك. شوفوا البنات، كامل وزعوها، حق اليدين، حق الاكمام وحق الامام والخلف. البنات شوفوا، كل وحده على قيس تاعها. ها دوك واش نروح ندير لها هنايا البنات؟ un nœud، نحكم الوسط، هاو الوسط تاعي، هاو الوسط تاعي هنا، الوسط تاعي يجي هنا البنات. واش ندير انا؟ نروح ندير لها هنايا هذا الوسط تاعي البنات، نقطع شريط نتاع 6 سنتيمتر البنات، عرض والطول 14 سنتيمتر باش ندير un nœud. شوفوا نروح نخيطوا البنات، شوفوا ولا تحبي ديري لها شريط تاع البي، ديري لها شريط تاع البي بالالوان اللي راهم فيها، تحبيه اسود، تحبيه على حسب هذا الالوان هذو. انا ندير لها مقمشه البنات. شوفوا شوفوا البنات، راح نلصق الشريط تاعي. تحبي تخلي لها galon، تحبي كيما حبيتي، انا تاع ال simple. نوريكم الجبة تاعي تاع لاستيك البنات. هاي الجبة تاعنا البنات بعد ما خيطناها مع بعض. شوفوا ذاك لاستيك كيفاش درتو منا. تحبي ديري لها galon منا ديري لها، انا درتها simple البنات. شوفوا هذا ذاك ال nœud هاهم اليدين، تحبي ديري لهم لاستيك اليدين هنا، ديري لهم لاستيك هنا. انا ما حبيتش ندير لهم، اكتفيت بهكا، مولاتها حبتها هكا. شوفوا البنات كيف جات الجبات تاعنا، جات ما شاء الله. شوفوا لتحت ثاني، ها جات جبه الله يبارك تاع الصيف، grande taille. شوفوا البنات هنايا لاستيك مع اليدين هنايا كامل، ديك 20 سنتيمتر اللي خليتها هنا دخلتها مع دوران الرقبة. اليدين مع دوران الرقبة البنات. وهنايا تحبي ديري لها لاستيك ولا كتافي كيما راهي، تاع الصيف، مرخيه، شابه، باردة. ان شاء الله تخيطيها وربي يقدرك تخيطيها. وقولي لي في ال commentaire، كتبوا لي commentaire شباب ولا عجبتكم البنات، كتبوا لي ولا عجبتكم. ومن تحت تشوفوا simple. ان شاء الله تكون عجبتكم وربي يقدركم تخيطوها. ما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كل جديد، واشتركوا في القناة وديروا لي like. نقول لكم بارك الله فيكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.